السلام عليكم. عندك مشكل في التليفون portable ديالك او لا في ال PC ديالك او لا في ال iPad او الطابلت ديالك، هذا موقع غادي يعاونك ت réparer هاد ال matériel ديالك خطوة بخطوه. موقع سميتو iFixit. هذا الموقع هذا سهل في الاستعمال. اول خطوه، الا كان عندك هذا المشكل هذا وبغيتي ت réparer، كتمشي لل tutoriel étape par étape. غنمشيو je trouve un tutoriel. فو كاين matériel بزاف. نمشيو مثلا للتليفون. التليفون كيعطيك هنا le type ديال التليفون ديالك، واش عندك BlackBerry ولا Android ولا ال iPhone، Windows. كاين بزاف ديال le choix هنايا. هذا الموقع غادي يعاونك بزاف، يمكن لك انك تصفح فيه وغتلقى فيه بزاف ديال الامتيازات اللي غادي يعاونوك في ال réparation ديال ال matériel ديالك بكل سهولة وبكل بساطه. ما تنساش abonner، partager، commenter.